بدي جاوبك ليش؟ معلش احكي، لأنه بعد شوي ما رح يصفى لك لسان لتحكي يا حرامية الكلاوي. جابر، جابر انت بتعرف قديش انا بحبك. ولك يلعن شرفك، احكي بلا مقدمات. وليه؟ لسه بحبك ويا غالي والحكي الترللي. احكي عصيرة من الاخر. جابر، لك جابر والله انا خصوصي جيت من امريكا من شانك، والله من شانك. خصوصي وعمومي وهالقلبنضة ما بدي اسمع. فوتي بالموضوع بلا مقدمات. لك والله هذا الموضوع الزبدة، بدي الزبدة. طيب طيب، وقت اللي انت طلعت من المستشفى. لك لسه حكي فاضي. ولك احكي وفوتي بالموضوع بلا ما ساوي جلدك مثل طبل النوع. ولك هذا اول موضوع، ولك شو بدك احكي، شو بدك؟ مستشفى له علاقة بالموضوع؟ ايه مظبوط. ابري على قلبك كملي. وقت اللي انت طلعت من المستشفى انا بايدي نزلت على البنك وحطيت المصاري، شو كمان؟ لا بس تذكير بسيط هذا لحتى لا تشطي ولا تمطي، تفوتي بالموضوع قص. يلا الابري كملي. لا لا قبل ما تكملي طمنيني كيفك الوتي؟ منيحة. أول مرة بسمع عن كلمة منيحة صاحبها مو منيح. خاينة. الحمد لله اللي خلصت منها. كنت بتمناها تطلع أصيلة وتعطل مشان تجي تدوري مثل الكلبة على كلوة جديدة لزوجك النس الحرامي. يا جابر بوس ايدك خليني فهمك، أنا ما عرفت باللي صار غير لاتصلت بالست الوالدة. لك أنا لما شفتك على التلفزيون ربحان نمرة لي نصيب طرت من الفرح وناديت لأبو سامي وقلت له تعال تعال شوف هذا الشاب الطيب اللي أعطاك كليته كيف الله أنعم عليه وربحه الجائزة. وفورا اتصلت بأمك لحتى بارك لها، بس فاجأتني باللي خبرتني إياه. تاري سامي هو اللي عامل هالقصة، والله بدون ما نعرف لا أنا ولا أبوه. أنا أول ما عرفت فورا حجزت بالطيارة وإجيت. أنا ما بيهون علي ما تاخذ حقك، وما بيهون علي كمان إنك تظن فينا العاطل. شو تمثيلية جديدة هي؟ شو اللي بيجبرني؟ أنا بأمريكا وما فيك تجيبني. أنا رجعت لحالي، لك إجيت دقيت على باب بيتكم أكثر من 10 مرات وأنا رايحة جاية رايحة جاية ما حدا يفتح لي الباب. بعدين لو أنا بدي أنصب عليك شو بيجبرني أعمل هيك؟ قلي. حتى لو كان كلامك صحيح، في جريمة، جريمة ارتكبها ابنك بحقه لهذا البني آدم وبدكم تدفعوا ثمنها وبالصرماية. أنا موافقة، والله موافقة، لأي تعويض بلاقي هو مناسب. ولك العيلة أنا حبيتها من كل قلبي، مستحيل أبدا يشوفونا وسخين لأنه والله نحن نضاف. شيلي لي الله على جنب بلا ما أشنطك كف قصورك صور هلا. التعويض اللي أنا بقول عليه بدكم تقبلوا فيه، لأنه جابر بيشتغل عندي وكلمتي هي اللي بدها تمشي، عم تفهمي؟ أمرك أمرك أنت وهو. لك أنا عيلة أم جابر مستحيل ضحي فيها، مستحيل. لك والله هدول بحسهم مثل أهلي، لك جابر والله بحسكم مثل أهلي. حاجة تبيعينا عواطف مشلخة وحاجة تبيضي علينا بحكي كبير يستر عرضك. لك انتو شو انتو؟ شو دينكم؟ لك واحدكم بس ينعص بصير أبرأ من الخروف، بتصير الملايكة تشرشر من تمه شرشرة والطهارة تطلع من بنات أدنيه. بقى حاجة تطلعي لي بهالقصص الفراطة. جابر بده ياخذ حقه. لك أنا اللي بدي إياه ياخذ حقه. كتير منيح، استنيني هون لكان. اشلحي لي أواعيك فواني. شو ها؟ مثل ما سمعتي، بدي كليتك بدال كليته. انت قبلتي باللي بدي اياه، بدي كليتك اختي، بدنا بضاعتنا، مصاري ما عاد بدنا، يلا. جابر بوس ايدك، انت اكيد واحد مجنون. مجنون اذا بخليكي تطلعي من هالبيت غير وكلوتك على كفي يا بنت الحرام. جابر جابر بوس ايدك. بلا جابر بلا بطيخ، التعويض اللي بدي اياه كلوتك وراح اخذها، ولا تخافي على روحك، النسة بياخذوكي على المستشفى وبتعيشي. جابر جابر يا ابو ريبال بوس ايدك، لا بوس ايدك، لا يا ابو ريبال. وعلى كيفك ولا؟ وهذا القلب الطيب بدك تكبه وراك وتصير واحد جديد. بدي طالع كلي لو الكون كله وقف بوشي بعد. لك يا ابو ريبال دخيلك، البلا بلا علاقة بتقلك. ولك لها علاقة، ما عرفت تربي هالخنزير ابنها، وأول ما طاب جوزها كبتك وكبت أهلك ولا سألت فيكن. لو كلفت نفسها تتصل تليفون واحد بس كانت انعرفت القصة من شهور. مقصرة والله العظيم مقصرة، بس والله مالي علاقة. هذا الحكي ما بيخرط مشطي. يا هلا بتجيبي ابنك لشله لسانه وكليته، يا اما بدي دفعك الك الثمن. يا ابو نبال الله يستر على عرضك، مو المشكلة مشكلتي، انا ما بدي احلها بهالطريقة. قلت لك مو على كيفك، ولا تخلي الفشة تطلع براسك. ها بعد عن طريقي، بعد. شوف يا سيد، باين عليك معلم وبتعطي اوامر، يعني عامل قائد، بس مو رجولية قائد مثلك يعمل كل اللفة والحوصة لينتصر على مرة. ليكني قدامك، هي السكين اللي بايدك اعطيها لولد صغير بيعمل اكثر منك. ما اذا عم تنقح عليك رجوليتك لا تعمل معي شيء، التاريخ ما بيرحمك. تاريخ خبطة واحدة يا لطيف. ولك الله يلعن ابو تاريخك وتاريخ هالطين النسة من امثالك. سمعت ابو الشباب صارت عم تحكي بالتاريخ لحتى تعرف اني مالي غلطان لما بقول لك انه هالطين النسة ما بينفع معها غير السكين. بس طالما نطقتي بالتاريخ تكرم عينك ما رح ازعلك. خلص رح اجيب لك مرة تشلك كليتك، وهيك بكون اعطيتك حقك وزيادة. حق شو؟ نفذت لك طلبك، مو ابو نبال اللي شلع لك كليتك، رح اجيب لك مرة تشلع لك اياها شلع. كيفني معك؟ يا ابو نبال الله يخليك، بترجاك هدي بالك، ما بتنحل القصص بهي الطريقة. الله لا بطل خروق، ولا بطل خروق بقى، وقسما بالله كلمة ثانية بحطك معها. خلص خلص مثل ما بدك، ماشي ماشي خلص. بعد هيك اركعي لي التاريخ، اركعي اقطع اركعي وشك على الحيط الابري. اركعي. ايه رندا، وين صرتي؟ بمحل ما صرتي لفي وارجعي لعندي، عاوزك ضروري. يلا وليه بلا العي فاضي، عم بستناكي. اسمعي، وصلي معي للسما، ماني حسنان اتحمل ولا كلمة. هلا في عملية صغيرة بدي اياكي تساويها، إذا بتقلي لي لا أو ما بحسن بنسيكي حليب أمك اللي رضعتيها. فوتي. تمسكي هالسكين، بتشقي لها خاصرتها وبتطلعي لي الكلية على مهلك وأنا بتكفل بالباقي. يلا. نعم. ولك قلت لك أكل هوا وعلك ما بدي. بتشقي لها خاصرتها وبتطلعي الكلية وإيدك ما بدي إياها ترجف. يلا امسكي السكين. بس ولك يلا العبري وليه؟ يا أبو نبال، تعالي هون انت يا حيوانة، فزي على حالك ولي حيوانة. ليكني عم قلل عقلي واعمل مثل ما بدك، بس كرمال كلمة التاريخ اللي قلتيها. بس وحياة اللي خلقك مانك طالعة من هون إلا وأنا وعامل اللي براسي، وهلا بتشوفي. وعك منه شو عندك هذا بحالك يا ابو نبال الله يستر على عرضك، ما بدنا نرتكب جريمة قتل دخيلك. حركي يا ابو نبال، يلا يا ابو نبال، يا ابو نبال بطل خرولة. إذا مالك حسنان تشوف هالشوفة وقلبك قطيع الإبل خليك على الضبيان، وإذا رجال وحابب تشوف حقك وعم يرجع لك خليك هون وتفرج. قلت لك يا ولد ما راح أرحمك لو بتكون أبي، عم تفهم؟ تعال هون، تعال هون، يلا افتحي خاصرتك. لسه ما بلشنا بدك تستفرغي. يلا يا حيوانة. مشان الله، ليش انتم بتعرفوا لله يا لك لعبة بعيونكم لعبة. سرقتوا ولهطتوا وبلعتوا وما كنتوا تشبعوا وما ضل غير الله. وبالاخير بتقلي لي التاريخ ما رح يرحمني الي. لك انا اللي ما رح ارحمك ولا رح ارحم امثالك. جنس وسخ. شو صار معك وليه؟ جابر! لك مشان ولك يلا زين ولك ولك يلا افتح. اتركها اتركها. عم ترفع مسدس بوشي ولا جابر؟ خلصي، ما تركتني طريقة ثانية يا معلم. ما رح اقبل تعمل شيء بالمرة. شيل البطيخ من ايدك، واحد مثلك ما خرج يستعمله. الله يخليك، الله يخليك يا معلم تتركها، لا تخليني اعمل شيء اكبر مني، الله يخليك. ولك شيله من ايدك احسن ما طعميك اياها. بشيله بس تتركها. ماني تركه، انا ماني شايله. ولك جابر، مشان الله ابو نبال، مشاني مشاني تركها. ماني تركه، عم بحكي معك. هذا اخر قرار عندك؟ ايه هذا اخر قرار عندي، وشيل هالبطيخ من ايدك احسن ما تطلع معي اكثر ما لا طالعه معي وافرمك فرم لجابر. ها ابو نبال، انا بعرف انك عم تعمل هذا الشيء مشاني، انا ما بدي هيك، انا سامحت. انا ما بسامح. معناتها بدك تخسرني ها؟ ولك مين انت ولا حشره لحتى اخسرك؟ قيمة لهالحديده من ايدك، لو بيطلع بايدك تكبس على الزناد ما كانت الناس ركبت على كتافك وساوتك ممسحه ولا. انت يا جابر. آسف معلم، بس ما كان عندي حل تاني. اللي صار غصبا عني معلم، وما رح سامح حالي، بس كان لازم أعمل هيك حتى تطلع المرة، حتى أثبت لك إني أنا بحبك. أنا رح أعاقب حالي بحالي.